في مشكلة عامة بنعدّي بيها أو بيعدّي بيها الجيل ده تحديدًا اسمه لا القُرب مرتاح له ولا البعاد باقدر عليه. الحقيقة إن أنا بالاحظ تصرفاتي من فترة للتانية كده علشان خاطر أنا متأكدة إن تصرفاتي دي هي اللي بتوصّلني للنتايج اللي أنا غالبًا فيها دلوقتي. فباراجع تصرفاتي يمكن أكون باتصرف بطريقة غلط هتؤدي بيّا بعدين لنتايج مش عاجباني، فطول الوقت باراقب نفسي، يعني باراقب هو أنا كنت باعمل كده زمان، طب أنا التصرف ده جديد عليّا، طب أنا باعمله ليه؟ وإيه حجتي في التصرف اللي أنا باعمله؟ من فترة اسمحوا لي أحكي قصة مرتبطة بيّا وأقول ليه أنا باتكلم في الموضوع ده دلوقتي، لإن الموضوع ده شاغلني وشاغل ناس كتير جدًا حتى لو هم مش شاغلهم المعنى العميق اللي هنتكلم فيه النهارده. من فترة من الفترات كانت والدتي الله يرحمها تعبانة وأنا كنت قعدت فترة طويلة أنا ووالدتي أنا باخد بالي منها، والحقيقة إن اللحظة اللي كنت بادخل فيها أوضتي بعد ما ماما اتبسطت كلت وشربت ودعِت لي، كنت بابقى راضية أوي عن نفسي، يعني كان إحساسي بالرضا عن نفسي إحساس كبير جدًا. الفترة اللي أنا بعد وفاة والدتي ابتديت أتواجه بحتّة هو أنا الحاجات اللي أنا كنت باعملها، الحاجات الحلوة اللي كانت بتسعدني ما بقِتش موجودة، لإن أنا ما بقاش عندي الشخص اللي أنا طول الوقت حاسة إن أنا مُحاطة بهالة كده من الدعوات بتخلّيني راضية عن نفسي جدًا ومبسوطة وحاسة إن أنا هافوت في الحديد يعني. والحقيقة إن إحنا كُلّنا عندنا حد كده لمّا بنهتم بيه، ناس معيّنة كده لمّا بنهتم بيهم بتحس إن إحنا إيه، بنأدّي الرسالة، زي الشخص اللي بيبقى عنده طفل أو طفلة أو اللي عندهم أولاد عمومًا أو اللي عنده طفل مثلًا محتاج رعاية معيّنة، فبيبقى كل ما بيراعيه أكتر، كل ما بيبقى هو راضي عن نَفْسه أكتر. والحقيقة إن دي قضية كده إحنا كتير ما بناخدش بالنا منها، إن إحنا ساعات كتير بطريقة لا واعية إحنا كلّنا محتاجين حد يحتاج لنا الحقيقة يعني الحقيقة إن إحنا طول الوقت محتاجين يبقى عندنا قيمة كده ونتشاف. فمن فترة من الفترات كان في التزام كده، التزام نَفْسي ناحية حد، والالتزام ده أنا في فترة من الفترات تعبت ما عرفتش أوفّيه، فلقيت نَفْسي مش عارفة أتواجه مع الشخصية اللي أنا كنت ملتزمة ناحيتها بحاجة معيّنة، ولو إن هي ممكن تكون نَفْسها مش فاهمة إن أنا ملتزمة نفسيًا ناحيتها بحاجة. وابتديت أبعد، وابتديت أراقب كل الناس اللي حواليّا. اكتشفت إن الناس بقى كل ما الالتزام يكبر، بقى اختيارهم الوحيد إن هم يهربوا، لإن هم مش عارفين يحسّوا بتأنيب الضمير في خِضم الحاجات الموجعة اللي إحنا بنحس بيها اليومين دول، فهُم مش قادرين يحسّوا كمان إحساس زيادة بالوجع في انعدام الالتزام أو فكرة إن أنا مش عارف أأدّي الالتزام زي ما كنت بأدّيه زمان. والموضوع ده على فكرة أنا لقيته كتير جدًا في الناس اللي حواليّا ستات ورجال الحقيقة، ناس كتير جدًا بقوا حاسين الإحساس ده بعمق، اللي هو أنا انسحابي أحسن من إن أنا أبقى موجود ما ليش لازمة. والحقيقة برضه بقليل من التعمق كده هتلاقي نفسك ربطت بطريقة لا واعية، ربطت قيمتك بالحاجات اللي أنت بتدّيها أو العطاء، ولو إن إحنا جزء من قيمتنا بس مش ما ينفعش نختزل قيمتنا كلّها في العطاء، لإن أوقات كتير ما بتبقاش قادر على العطاء ده. يعني صحيًا، نفسيًا، ماديًا، أوقات كتير ما بتبقاش قادر على العطاء ده، وفي الوقت نفسه أنت أكيد مهم عند حد ما بتعملش معاه دور العطاء أو مش بتاخد معاه دور العطاء، أنت مش بتعطي، أنت كمان تكون بتاخد منه أصلًا مش بتدّي له. فأكيد إحنا مهمين عند ناس تانية، بس مشكلتنا بقى إن الموضوع ابتدى يتفشّى وابتدى يبقى comics، وابتديت تلاقي البوستات اللي هي حقيقي في ظاهرها إن إحنا بنضحك وبس المشكلة إن إحنا كلّنا بنعمل كده فعلًا. زي البوستات مثلًا بتاعة أنا ما باردّش على التليفون على رقم غريب لا يكون حد ما أعرفوش، وما باردّش على الرقم اللي أعرفه لا يكون حد أعرفه. الحقيقة إن الموضوع ده انتشر جدًا وكِبِر مننا زيادة عن اللزوم، وإحنا مش قادرين نفهم إن الموضوع موجِع يعني، الموضوع إحنا ابتدينا نتخلّى بشكل أو بآخر عن بعض، وابتدينا كل يوم بنغيّر الناس كإننا بنغيّر آآ سكرينات ومناديل ورق وحاجات كده سهل إن إحنا نغيّرها. والحقيقة ما كانش كده الموضوع زمان، يعني إحنا بيتهيأ لي أعتقد إن إحنا زمان كنا بنقعد سنين، سنين، سنين بنحتفظ بصداقات لمدة سنين طويلة جدًا، ما بنتخلاش عن الصداقات دي، ما بنبعدش عنهم. بس قبل ما نبدأ أنا نرمين هيكل وليه قناة لحظة وعي، لو عجبتك القناة أو عجبك المحتوى يا ريت تدعمنا باللايك والشير والسبسكرايب علشان يوصلك كل جديد، والفيديوهات الطويلة إن شاء الله اللي هنبقى مع بعض فيها كل يوم خميس الساعة 19:00، غير الshorts كده اللي هنتكلم فيها في مواضيع مختلفة بإذن الله إن شاء الله في بقية الأسبوع. آآ الأول خالص بس في جملة تانية وأعتقد إن أكيد، أكيد، أكيد يا أنتم بتقولوها يا حد عندكم قالها أو سمعتوها من حد من اللي حواليكم.
أنا الجملة دي سمعتها كتير جدًا وكنت فاكرة إن أنا لوحدي اللي كده، وابتديت أحس إن بشكل المشكلة وحجم المشكلة حقيقي لمّا ابتديت ألاقي ناس كتير جدًا بتقول أنا باتوتر لمّا حد بيخبط عليَّ من غير ميعاد. إحنا عندنا اعتمادية بشكل كبير جدًا على فكرة وجود التليفون، يعني طول ما في تليفون أنت شايف إن الطبيعي إن اللي هيكلمك أو اللي هيخبط عليك هييجي لك أو هيتصل بيك قبل ما ييجي، والحقيقة إنك لسه في البوست اللي قبله يعني اللي إحنا لسه بنتكلم عنه برضه إنك ما بتردش غالبًا على التليفون. فبقى حتى قلقك على الشخص بقى يقلق الشخص، يعني أنت حتى لو أنت قلقان على حد رايح ت ت تخبّط عليه علشان خاطر هو ما ردّش على التليفون، فأنت قلقت ورُحت تطمّن عليه، بقى الموضوع ده كمان مُقلق. المشكلة بقى أو المشكلة اللي إحنا عايزين نتكلّم فيها النهارده والفجوة الكبيرة أوي اللي إحنا دخلنا جواها ومش عارفين كُلّنا نخرج منها، إحنا بنحس في لحظة كده إن إحنا ما فيش حد حوالينا. إحنا بنبُص حوالينا يمين وشمال بنلاقي نفسنا فعلًا كُلّنا تقريبًا توحّدنا بشكل أو بآخر، ما عندناش مجتمعات، ما بقيناش نعيش في مجتمعات، والحقيقة إن دي ظاهرة مرعبة وتستحق الدراسة وتستحق التأني كده وإحنا بنبُص عليها. أصحابنا المُقرّبين ما بقوش أصحابنا المُقرّبين، تليفوناتنا اللي كانت كنا زمان أول ما اشترينا التليفون كنا بنفرح برنة التليفون، بنفرح جدًا لمّا حد بيرن علينا، دلوقتي الموضوع ما بقاش كده خالص، الموضوع بقى مُرعب. فكرة إنّك حد بيخبّط عليك حتى لو جاي من البلد زي ما كانوا بيعملوا لنا زمان والّا حد جاي يخبّط عليك يطمّن عليك بقت مزعجة بالنسبة لك، بقيت خايف ترُد على التليفون لتلتزم أكتر من الالتزامات اللي كاسرة ضهرك، فلقيت نَفْسك اخترت عُزلة بس مش راضي عنها، إحنا بنشتكي لبعض يا بنتكلّم على حاجات ما فيش في إيدينا حاجة نعملها بتثقل كاهل الآخر، وإحنا ابتدينا نتعب لمجرّد إن إحنا نسمع شكوى مش عارفين نحلّها، ابتدينا نربط بطريقة لا واعية إحساسنا بتضخيم الأمور عند الآخر أو بالمشكلة حجم المشكلة اللي هو بيعاني منها، وابتدينا نربط بفكرة عجزنا، إحنا أغلبنا بقى عاجز عن حل مشاكله، فما بقاش قادر أصلًا يسمع مشكلة خارجية برضه عاجز عن حلها. البني آدم مش سهل يواجه نفسه وعجزه، مش سهل إنه يواجه نفسه إنه مش قادر. الحقيقة إن إحنا النهارده هنتكلم عن مشاكل جيل اعتاد القلق، فكلما رأى الطمأنينة ظن إنها فخ. الحقيقة إحنا جيل اتعوّد طول الوقت ينام على حال، يصحى على حال تاني، طول الوقت قلقان، طول الوقت مش عارف بُكرة في إيه، مش على درجة كافية من الوعي أو الإيمان الكافي اللي يخلّينا نقدر نتوكّل على الله حق توكُّل، يعني إن إحنا نبقى نايمين في البيت وعارفين إن ربنا سبحانه وتعالى هو اللي بيسيّر أمرنا سبحانه وتعالى، هو السبب في كل سراء وضراء وأكيد ليه حكمة في كده. بس طول الوقت إحنا قاعدين متربصين لبُكرة، وطول الوقت قلقانين، وطول الوقت خايفين، عندنا إنهاك نفسي جماعي، كلنا تعبانين، يعني على جميع أطيافنا. الفقير أو الشخص اللي حتى مش هاقول فقير، هاقول اللي بعيد عن الكاميرا تعبان ومكلوم وعنده مخاوف وعنده القلق، اللي قدّام الكاميرات طول الوقت بيصدّر أفكار مش حقيقية، فبقى مُجهَد أكتر على إجهاده، يعني هو مش بس تعبان التعب العادي اللي إحنا بنمُر بيه، لأ ده هو كمان بقى عنده الإجهاد بتاع إنه طول الوقت لازم يحاسب على فكرة إنه لازم يظهر الصورة الإيجابية، لإن الصورة الإيجابية دي هي اللي بتترجم عنده فلوس وهي بتجيب له لايكات، فبقينا كُلّنا تعبانين. على شاكلاتنا يعني، على أعمارنا، كلّنا طول الوقت جيل مُرهَق، مش عارف يشوف شكل واضح أو ملامح واضحة لمستقبله، مش عارفين نسند نفسنا، فبالتالي مش عارفين نسند حد، مش عارفين نتكلّم براحتنا، بقت كل واحد عنده مشاكله ومكفّياه فعلًا. للأسف من ضمن الأسباب إن السوشيال ميديا خلقت قوالب جامدة كده، بقينا نحس إن الحُب لازم يبقى مثالي ولازم يبقى فيه فلوس كتير وvariety كتير جدًا عشان البني آدم يعرف يعبّر عن حُبّه، ابتدينا نحس إن طول الوقت لازم يبقى في شكل ونمط لحياة معيّن وإلا حياتنا كلّها هتبقى بايظة وخربانة، ابتدينا نسمع النعرات بتاعة فكرة إن حد بيقول لك وأنت مشهور زيي وأنت بتعمل كده علشان خاطر تتشهر على حسي والكلام ده، ابتدى يحسّسك إن الناس دي فعلًا مهمة والعقل اللاواعي ابتدى يترجم الموضوع ده، لإن الناس دي فعلًا في شكل من أشكال الاعتراف بيهم طول الوقت كلنا بقت مشاعرنا مغبشة مش مفهومة، ما فيش حاجة واضحة، الحقيقة التجارب المؤلمة اللي عدّينا بيها الفترة اللي فاتت دي بس يعني كفيلة بإنها تخلّينا نحس طول الوقت إن إحنا في حالة حذر دائم، مرعوبين يا عيني من حاجة تحصل توجعنا تاني أكتر من الوجع اللي تأصّل جوانا. بما إننا جيل عاش فترة طويلة من عمره على الحافة، بقى كل ما يشوف أرض مستوية ابتدى يرتبك، وللأسف ابتدينا نرسم سيناريوهات ونتخيل إن الشخص
اللي اعتمد عليك في حاجة صغيرة وأنت ما طلعتش قد عشم، وده ابتدى يكرهك أو هيكرهك في وقت من الأوقات، وأنت وقتها هتكره نفسك وابتديت ترسم التخيل ده وتعيش جواه لدرجة إنك ابتديت تبعد قبل حتى ما تجرب وتخوض تجربة حقيقية وتشوف الشخص الآخر ده كان معول عليك كل حاجة، ولا فعلا عارف ومعترف بمقدرتنا كلنا المحدودة. وبقينا طول الوقت عايشين في تناقض قاتل، طول الوقت عايزين يبقى في حد حوالينا بس مش قادرين نرد على التليفون، عايزين نشكي همنا بس مش قادرين نتكلم ونعبّر عن وجعنا لا نفتكره، طول الوقت إحنا بقينا نختار عُزلتنا وبقينا نتكلم ونعبّر في بوستات ونعبّر في على صور وmemes إن إحنا قد إيه مستريحين بوحدتنا، والحقيقة إن كل الناس بتشتكي من وحدتهم، في عِز ما أنت وسط الناس أنت حاسس إنك لوحدك، طول الوقت دماغك شغّالة ال24 ساعة، طول الوقت مش عارف تنسحب من المعارك اللي خلقتها جواك، والحقيقة إن الحل في الموضوع ده مش سهل أبدًا. وأنا باتكلّم عن نَفْسي، أنا يمكن الكلام أو تجربتي دي لمّا أنقلها لحد تفيد حد بشكل أو بآخر. الحقيقة إن الحل استدعاء شكل الحياة القديمة، والحقيقة وعلى قد قسوة التعبير إحنا طول الوقت بنُساق بشكل أو بآخر، طول الوقت بندخل معارك مش بتاعتنا، طول الوقت بنحاول نوهم نَفْسنا بحاجات مش موجودة علشان خاطر ما نواجهش نَفْسنا ونحاول نصلّح أو نطبطب على الوجع اللي جوانا. الحقيقة إن الحل مش سهل، الحل إنّك تحاول ترجّع شكل الحياة القديم، وأنا بابتدي بنَفْسي دايمًا، أنا ما باقولش شعارات فعلًا وربنا وحده اللي عالم، أنا لمّا باتكلّم في موضوع بيبقى ماسّني وابتديت أشوفه عند ناس كتير جدًا حواليّا، وابتديت أحس إنّها أزمة حقيقية. آآ شكل الحياة الأولاني على قد ما كانت بسيطة، على قد ما كانت مبهجة، كان فيها حاجات بتفرّحنا، حاجات لمّا بنفتكرها على قد بساطتها بتسعدنا وبتدّينا الثقة كده وبتدّينا زي ركائز كده بتخلّينا أقوى، لمّا نفتكر إحنا في يوم من الأيام عرفنا نعمل كذا، إحنا حتى لمّا بنحكي عن إنجازاتنا بننبسط، الحقيقة إن إحنا كلّنا لمّا بنحكي عن آآ رحلة صعبة عشناها وعدّينا منها على خير بنبقى مبسوطين وبنتحفّز. والحقيقة إن كلّنا بيطلع المارد اللي جوانا في الوقت ده وبنحس طَب ما أنا عملتها قبل كده ما اعملهاش تاني ليه؟ كلّنا بنشكي من الوحدة، كلّنا بنشكي من الجفاف العاطفي اللي هو قرّب يبقى تصحُّر عاطفي، وأنا ما باتكلّمش على العلاقات اللي ما بين راجل وسِت، أنا باتكلّم على المَوَدّة واللطف اللي كانت بتبقى موجودة وسطنا وحوالينا في كل تفاصيل حياتنا زمان. الحقيقة إن شكل الحياة دلوقتي اختلف مهما حاولت تصدّر لي إنّك مبسوط، أنا متأكدة إنّك بينك وبين نَفْسك مش راضي عن اللي أنت بتعمله لإنّها حياة مش طبيعية. الحياة الطبيعية الناس اللي بتنام بالليل وتصحى الصبح واخدة بالها من صحتها، واخدة بالها من أعصابها، واخدة بالها من جانبها الروحاني، الناس اللي فاهمة إن كل يوم بيعدّي عليها والساعات اللي بتعدّي عليها دي ساعات مش هتتعوّض تاني في عمرها بعدين، والكلام ده أنا باذكّر نفسي قبل ما أقوله لأي حد. خاف على نفسك، ما بلاش نُساق، بلاش نتوحّد مع فكرة إن إحنا قيمتنا فيما نبذله، إحنا قيمتنا في حاجات كتير جدًا ما ينفعش نختزلها في شكل واحد، إحنا بنساعد بعض على قد ما نقدر، ما ينفعش تطاردني بفكرة إن أنا ما قدرتش أساعدك أو تحسسني بضعفي، لإن دي حاجة هتخلّيني أبعد عنك، آآ طول الوقت طول ما إحنا ملاحقين كده، طول ما إحنا بنحاول نبعد عن الناس ونخاف منهم أكتر، آآ ما تسمحش لحد يسرق سلامك النفسي، وبلاش تعالوا نفكّر كده دعوة كده جماعية، نفكّر كده بيننا وبين نفسنا إن إحنا بلاش نسمح لحد ياخد مننا آآ الأمان النفسي والجزء اللي بيخلّينا نعرف نكمّل حياتنا بعدين بشكل إيجابي أو بشكل إحنا نرضى عنه يعني. آآ أنا حبّيت أتكلّم في الموضوع ده لإنه حقيقي الموضوع ده مَسّني وشُفته كتير جدًا في الناس اللي حواليّا، والناس اللي حواليّا تقريبًا كلّهم متألّمين بسبب الموضوع ده، والغريب إن إحنا كلّنا بنشارك بشكل أو بآخر بعُزلتنا مهما ادّعينا عكس ده. آمم، أنا كنت أنا باحب أمّا أقعد أتكلّم مع حد آخُد منّه فكرة وياخُد منّي فكرة، نشجّع بعض على حاجات صح، نبعد مع بعض عن أي حاجة ممكن تأذينا أو تضرّنا نفسيًا حتّى، لكن عُزلتنا دي لازم نعمل خطة هروب من عُزلتنا، زي ما عملناها كده من غير ما نقصد هروب من المجتمع، وابتدينا نتوحّد بقى في شاشة التليفون، في أيًا كان بنتوحّد في إيه، ابتدينا نتوحّد مع أفكار، ونبتدي نخلق لنفسنا هالة كده، ونبتدي نتصالح جدًا مع فكرة إن إحنا مش عايزين حد في حياتنا.
لأ إحنا عايزين حد في حياتنا بس ناس سليمة مُعافاة، مش عايزين حد يأثّر علينا بالسلب، ولا عايزين نأثّر على نفسنا بأوهام ممكن تكون في دماغنا إحنا لوحدنا. أنا نرمين هيكل ودي قناة لحظة وعي، ولو عجبكم المحتوى يا ريت تدعمونا باللايك والشير والسبسكرايب، واستنونا كل خميس في حلقة طويلة، ويا ريت لو حبيت تشاركنا بفكرة نتناقش فيها أنا هابقى مبسوطة جدًا. السلام عليكم.